هادو اخر القصائد ديال الشاعر المالك. هذا ما قال الشاعر بالقديم الموثق الشاعر المالك وفي الوصل، يعني هاد القصائد كلها مؤخره، كلها يعني récents. Ce sont des poèmes qui sont récents parce que عندنا 400 قصيده، وهادو غير اللي هو كنعرفوا اليوم العالمي للمسرح مع هذا النادي هذا. هذه convocation من l'Amérique، من عند الجمعية العالمية للشعراء العالم. كنت كنستدعيني بها باش نقرا الشعر ديالي في ميريلاند. هذه رسالة ملكيه، وهذا مؤرخ المملكه، هذا ضريح محمد الخامس. يعني هذه القصائد، هذه شهادة دوليه، الشعر الدولي. هذه اخر قصيدة ميلاد الاميرة الجميله، وهذه الزيارة الرئيس الايفواريان. كتسمى الاحداث الانشطة الملكيه. هذه قصيدة فاش هذا مقال منشور في وجده سيتي وفي نيويورك تايم. هذا فاش ضربوا الجزائريين ذاك المغربي في الحدود، كتبت هذا المقال هذا، كنحمل الامم المتحدة المسؤوليه، يعني اعتداء دولة على دوله. هذا Mr. Ban Ki-moon, all Moroccan people condemn Algerian shooting on Moroccan. حييك استاذ، تبارك الله عليك. غادي نأسسوا ان شاء الله الجمعية وغادي نمشيو.